ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني كتير جدا. ربنا يا رب يديمكم نعمة في حياتي، اللهم امين. قبل ما ابدا الفيديو عايزه اشكر كل الناس الجميله اللي دخلت عند القناه. مرحب بيكم. تحياتي لكل بلاد العرب. ربنا يا رب يدوم عليكم نعمه الصحه، اللهم امين. انا مبسوطه قوي يا بنات. النهارده المنتدى نزلي. صبحت كده الصبح بفضل الله، الحمد لله لقيت كده المنتدى نزلي. اي نعم، ما كملتش حتى 100 مشترك، بس انا مبسوطه جدا جدا ان المنتدى نزل، والحمد لله بقى عندي منتدى. يعني فرحانة الحمد لله. كفاية وجود الناس الجميلة اللي دخلت عندي القناة، بجد متشكرة متشكرة ليكم جدا والله. اول حاجة بدأت هنا الصبح، عايزة اقولكم يا بنات ان انا يعني بدأت كده في تجديدات الصالة ان شاء الله بإذن الله. علشان زي ما قلت لكم ان لون الصالة عندي مش يعني بيوجع، تعب عينينا اهو، وضرب في الاضاءة بتاعة اللمبة فبيوجع عينينا طولة اليوم وكده. بدأت هنا قررت ان انا خلاص جبت جردل كده بوهية، يعني بسيط جدا جدا زي ما انتوا هتشوفوا معايا دلوقتي. جبت والله مش غالي قوي، يعني هو كويس ونوعه حلو بلاستيك، لان اللي انا دهناه ده بلاستيك. فجبت كده الجردل وقررت ان انا ان شاء الله باذن الله هدهنها باذن واحد احد ان شاء الله باذن الله. لقيت يا بنات اكتر لون مناسب بعتذر. لقيت اكتر لون مناسب للصالة عندي اللي هو اللون الابيض، علشان يديني بهجة كده، واي لون ابيض بيفتح كده الدنيا. الراجل داهن كل حاجة بشكل. بدأت ان انا همسح كده كل يعني زعفت كده الحيطان ومسحت كده التراب ان كان في تراب فوق ولا حاجة. وهبدأ كده ان انا هنضف كل السقف، لاني لما هدهن على نظافة ان شاء الله باذن الله. ربنا يا رب يحل ايامكم، اللهم امين. الراجل دهن كل اوضه بلون، وده غلط يا بنات. بس فان شاء الله كده يا بنات اهو ده الجردل اللي انا جبته بتاع البلاستيك. ان شاء الله باذن الله هزوده كده ميه، وهبدا ان انا باذن الله باذن الله هدهن كده معاكم، وهتشوفوا كده النتيجه قبل وبعد ان شاء الله باذن الله. بس هو الراجل قال لي لازم ان اول حاجه ابدا ان انا يعني هدهن كذا وش. يعني انا قال لي تدهني وش اول حاجه خفيف، وبعد كده تدهني، وبعد كده يعني هدهن 4 مرات باذن الله باذن الله. زودت هنا كده حوالي 2 لتر ميه، وهبدا ان انا هقلب كده على طول زي ما انتوا شايفين معايا في الفيديو. اهي المية 1 لتر وربع، يعني حوالي 2 يعني 2 صغيرين. خدت 2 لتر صغيرين. ده بلاستيك يا بنات، لكن لو هتدهني بوهية اكيد طبعا ليه معيار معين وكده. لان انا عندي الصاله بصراحه لونها مش عاجبني خالص. من اول ما سكنت الراجل داهن لون برتقاني غامق، واللون ده بيتعب لي عينيا. فافضل لون يا بنات للدهين اللي هو اللون اللهم صل على سيدنا محمد. اللون بص، اللون عندي برتقاني. افضل لون للدهين اللي هو اللون الابيض. انا هنا هديها وش خفيف كده، يعني تحسوا ان انا آه بهدلت الدهين بتاعه. بس هو الراجل قال لي لازم تدهني وش خفيف، ترجعي تدهني وش تقيل كده. هو مش هيخلص في يوم وليلة. قال لي لا، ده هيقعد معاكي فترة، وبعد كده هتحسي بالنتيجة. يعني انا هقعد ان شاء الله باذن الله هدهن 4 مرات ورا بعض. بس يعني ان شاء الله باذن الله هدهن النهاردة وهسيبه لتاني يوم. هبدأ ان انا ادهن وش تاني، او اسيبه يومين ينشف، وادهن بعد كده الوش التاني والتالت وهكذا. قلت اي حاجة يا بنات تغير كده من النفسية والمود اللي احنا فيه. ربنا يا رب يحل ايامكم، اللهم امين. هو انا بصراحة ما كنتش هعمل اي حاجة، بس لقيت نفسي خلاص ان انا قاعدة فيها، وما ينفعش ان انا اسيبها كده، لان بصراحة لونها مش عاجبني خالص، ومش عارفة افرش اي حاجة في الارض وكده. ده خلاص كده اول وش بعد ما دهنت وحيلة هد. ده كان بالليل يا بنات. شايفين بسم الله ما شاء الله. يعني حاولت ان انا انجز في وقت قليل، لان خلاص رمضان داخل علينا مفيش وقت. هنا بصوا الكركبة، معلش بعتذر عن المنظر اللي انا فيه ده، يعني كركبة. هنا بقى رحت السوق المغرب، جبت شوية طلبات وشوية حاجات، لان ولادي كانوا تعبانين، فما كانش ينفع ان انا اكمل شغل واسيبهم عيانين وكده.
جبت باكيت الشاي ده يا بنات ب12 جنيه، ده ليبتون. وجبت هنا بلح اللي هو البلح الناشف. جبت فول اخضر. عايزه اقول لكم ما تكتروش من الفول لاولادكم، لان طبعا بيكون ليه اضرار كتيره جدا زي ما ليه فوايد. هنا بقى بنتي كانت عماله تعيط على الصلصال اللي هو طين الصلصال ده. جبت اللهم ديمها نعمة واحفظها من الزوال. شايفين يا بنات؟ دهنت كده اول وش، وهبدأ ان شاء الله بإذن الله بإذن واحد احد لو ليا عمر ان شاء الله هدهن الوش التاني. حاجة كده يعني تغيير، حسيت كده بالفرق شوية. والنفسية كانت محتاجة بصراحة ان انا اغير الصلاة وكده. اهو سايبة كل حاجة مكركبة زي ما هي. بعد كده ان شاء الله هكنس منضف واروق الدنيا بإذن الله، وهوريكم ان شاء الله باذن الله لما اخلص الشكل النهائي للصاله وكده. طبعا كنت تعبت جدا جدا فوق ما تتخيلوا، وجوعت بصراحة. واليوم ده ما عملتش اكل. كان في حد كاتب لي تعليق: هو انت ما فيش غير الجبنة والبطاطس اللي بتاكلوها؟ عايزة اقولك يا حبيبتي النعمة دي يعني لو عيش حاف كده وفيكي صحتك دي نعمة من عند ربنا. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا ربي. عملت كده حاجة سخنة لبناتي، وجهزت لهم كده عشاء خفيف، بطاطس محمرة وجبنة بيضة، والحمد لله انا راضية. اهم حاجة صحتي وصحة ولادي، واي حاجة بعد كده بتاكليها. والله يا بنات عايزه اقول لكم يعني لما بعمل الاكل ده بحس ان انا الحمد لله اكل باكل كتير منه وبشبع. واللهم لك الحمد ولك الشكر يا ربي. بس اهم حاجه صحتك وصحه اولادك، وكل حاجه تيجي بعد كده. ان شاء الله هنعمل فيديوهات كتيره جدا مع بعض، وهعمل تغييرات كتيره جدا في الشقه. ده كان الفيديو النهارده. اشوفكم في حفظ الله، والسلام عليكم.